هو العرس تاع المغني في تونس، مغني عاود الزواج، le grand chanteur عاود الزواج وما قاليش. مغني عاود الزواج، شتا؟ مليحة تاع السمار هذه. بالبركة عليك chanteur، بالبركة عليك، بالبركة عليك مغني. شتي chanteur عاود الزواج وما قالناش. ها دارها ولا لا دارها؟ بعد شفتو شوية ال cortège تاع تونس. فريكاسي، عطينا 3 فريكاسي، واحد ما تعملهاش الحار. حار طون زيتون ماشي هاك. لا لا حار، هذاك حار، قلنا ما نقولنا حار، هذا حار ثاني ماشي حار. هاك شوف، انا ما ناكل ساعة قبل ما ياكلش ثاني حار. واه oui هاو فريكاسي تاع ضربت منا في 2018 كان 1 دينار وضرب شحال 1 دينار و200. توفيق بسم الله، توفيق ما واش كلها. شوف واحد حرقوش. الله اكبر. افضل عليا هو. الله اكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر. الله. إلا الله. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله وتعالى. يا الله توفيق ما تاكلش؟ ياكل يا غاية. انا باغي نزيد واحد. زيد. انا كول كول ما فيش الحار. انا زيد واحد ما دار لي والو. وراه فريكاسي اش ضربت منها في 2018. هو جاي داير كي السفنج. عطيني واحد فريكاسي تكون طايبه مليح، هاي كيما هيك. حارة هو. ايوا voilà monsieur، صحيت. حارة هذه يا خويا يا خويا، غير تنقع لك l'estomac راك. بسم الله. مع جا غير صغير صغير بحينا كبار. ها؟ اميرال الفريكاسي روح منا جمع منا والمضيغ. لا خويا انا نبغي نمضغ. صح. المهم قطع لي الحار الزيتون داك الصغير شباب هذا صح؟ فكرني ندي معايا صغير صغير. تدي شوف الزيتون وزيت الحار وزيت الزيتون. شوف العفة تاعها قداش. شوف ندي شوية تاع شحال راه دايرة؟ 16 6 دينار 100 غرام. ندي شوية تاع العلوج. ها؟ pistache علوج. هذيك شنو هذيك اللي من لوز؟ تاكل لوز توفيق؟ لوز؟ pistache العلوج. انت سميتها العلوج. 6 دينار 100 غرام. دير له 100 غرام، دير له 100 غرام، 100 100 100. واه 100 غرام تاع pistache وحده، 100 غرام تاع noix de cajou وحده، و 100 غرام تاع اللوز. تقدي الا بغات تقدي. هاي تاع توفيق، هاك توفيق، هاي تعودت. هذا noix de cajou تاعي. six six 18 voilà تاعك. شو هي؟ نضربوه العلوش، كل واحد واش قارته. شوفي عندك الوطن شوف. ليدي زاد فايدة والحاصل. نقول لكم تحياتي خالصة إليكم منا من السوسة، وإن شاء الله نتلاقوا في فيديو واحد أخرى إن شاء الله. غدوة إن شاء الله. غدوة إن شاء الله. تصبحوا بخير. قول لهم ciao ciao les DZ. Bye bye. Bye bye. Ciao.